عرفت الدنيا كلها جت على الطافي. لك بابا هذا بد واحد غبي. تخيل ذاك اليوم يقول لي نافله حاذبه 4 in 1. ها شبيك هذا بسنون؟ اي محمد اكفي. لا وش ماله مسوي نفسه يفتن بالحاسبات، وجهه تقول مرقع طاول. السلام عليكم. هاي ايش تسوي؟ اكو شنو؟ تدعس الكاميرا ساعتك بالبيات؟ لك بطل ما بطل 9 والله 9. ما عليك بعد تعال خليك وياي. قلت خلي احاول احسب اخطائي، اراجع نفسي. والحمد لله الحاسبه صونت من الارقام الحلوه. تخيل من قبل ما اخش ولد قالت لي لك هاي انت شنو؟ ملاك حبيبي اريد اتوب. هلا من يريد يتوب؟ والله عندي خوش توب مال السياره يلوق لها الوجه. هو شلون وجهه تقول كانه وين مال البرازيلي. اني اريد رمضان باكر يجي يا اخي، اريد اسوي شيء نفسي، امحي لي ذنوبي ببدلها حسنات. شو اقول لك يعني؟ لك فايز على شيطان 3-0 يا اخي، اريد شيء احصل بيه اجر. لك تدري انا ايش كنت اسوي؟ يعني تخيل مرات الشيطان يجي جنبي يدرس خصوصي. حبيبي ولا اطولها عليك، اريد حسنات يعني بالشفلات حسنات بالشفلات. والله صدق يعني واحدنا على غفله يموت، وهاي السنين اللي قضيناها شيء رجعها ما تقول لي والله نتحصل عليه. يا اخي اريد شيء يرحمني بيه رب العالمين. ها خير لازم طلع التوب كبير. والله رمضان خوش فكره. اكو هوايه شباب وبنات يقررون يبدون بدايه جديده ويا رمضان، ويحاولون يجمعون اكبر قدر من الحسنات بهذا الشهر. شوف كلنا نفرح من يجي رمضان وننتظره بفارغ الصبر على الاجر اللي يبيه، والتراويح والحسنات المضاعفه وقراءة القرآن وقيام الليل. بس تدري اكو عمل يعادل اجر هذا الشهر اضعاف مضاعفه، وهذا العمل بالاساس هو فرض علينا، بس مع الاسف والله هوايه شباب مقصرين به. صلاة الجمعة. خلي احكي لك على الاجر اللي بيها. يقول لك اللي يغتسل يوم الجمعة ويروح للجامع من وقت يعني قبل ما يأذن، ويقعد بالصفوف الأمامية وينصت للخطبة ويصلي صلاة الجمعة، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول كان له بكل خطوة يخطوها للمسجد أجر سنة صيامها وقيامها. انت تتخيل الأجر؟ كل خطوة لك أجر سنة كاملة من الصيام والقيام. زين إذا أنا بكل خطوة اصبر لا تظل تلغي، ترى وصلت لك هنا، لا تخليني أختمها بيك. والله شلون بكل خطوة؟ يعني اللي بيتهم بعيد ويجيب سيارته شلون؟ على العداد مال سيارة؟ لا يا أخي، بس رب العالمين يكتب لك الأجر، لأن أنت نيتك تريد أجر. وأكيد اللي ما عنده سيارة وبيتهم بعيد يؤجر أكثر من اللي عنده سيارة ويجي مرتاح. والله لو تعرف عظمة هذا اليوم. تخيل آدم عليه السلام خلق رب العالمين يوم الجمعة، ودخل الجنة يوم الجمعة، وطلع من الجنة بيوم الجمعة، والقيامة تقوم يوم الجمعة. وخلينا نحكيها هيجي، احنا كلنا ذنوب. تدري الرسول صلى الله عليه وسلم شو يقول؟ الجمعة للجمعة كفارة لما بينهما، يعني صغار الذنوب بين كل جمعتين كلها تنمسح. اي بس اني زين انا ماكو يمنا جامعة قريب وسيارة ما عندي، يعني شلون اطير خو ما اطير؟ وشنو يعني؟ حتى اذا ماكو يمك جامعة قريب اجر سيارة وروح لاقرب جامع. زين انت من تتوعد يا جماعتك تطلعون، مو تروح لهم ومرات توصل قبلهم. وصلاة الجمعة فرض علينا رب العالمين وما نروح له. فحبيبي يعني انا يوميا قاعد من 6 الصبح رايح للدوام، وتريدني اقعد من الصبح حياتي وانا ما عندي غير الجمعة ارتاح بيها. تريدني اروح اصلي بالجامع، اصلي بالبيت واسكت، عشان انا بالبيت نايم وبالجامع نايم. يا اخي انت تقولها بعظمة لسانك، يعني انت يوميا تلبي نداء مديرك بالدوام وتجينا من الصبح، وهذا نداء رب العالمين اللي خلقك ورزقك، وعلى مود ساعة بالاسبوع وفوقها بها كل هذا الاجر وما تروح لها. عفوا شغلكم وعفوا كل اللي يبيدكم وروحوا صلاة الجمعة. تعرفون رب العالمين شو صف المصلين؟ رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. بعدين يا شباب لا تنسون أنه صلاة الجمعة فرض، يعني مثل ما الصلاة مفروضة عليك الجمعة أيضا مفروضة عليك. والله حرامات تفوتون الأجر عليكم، هي ساعة بالأسبوع. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بالنهاية أنا أشكرك لأنك شاهدت الفيديو وأتمنى تكون استفادت من عنده، وآسف إذا جاوزت عليك بشيء. السلام عليكم.